Chers élèves, bonjour à tous, bonjour à toutes, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد معكم النهارده Monsieur Mohamed Abdel Fattah et aujourd'hui on va prendre une nouvelle partie grammaticale très importante et également très intéressante. في فيديو النهارده إن شاء الله نتكلم مع بعض عن جزئية مهمة جدا ومفيدة جدا في تعلم أساسيات اللغة الفرنسية. هذه الجزئية موجودة ومتعلقة بunité 20 titrée La musique. La musique. لا ميوزيك لا ميوزيك اللي هي الموسيقى. ده العنوان العام بتاع اليونيتي بتاعتنا، ولكن عنوان اللسون بتاع النهارده او الجزئيه اللي هنتكلم عنها النهارده هو عباره عن فيرب مهم جدا. فيرب جوي. جوي ليه معنيين اتنين، يلعب او يعزف. يلعب لو جاي بعد منه رياضه او لعبه، يعزف لو جاي بعد منه آلة موسيقية. فيرب جوي فيرب ER من فيرب الفيرست جروب او فيربات الفيرست جروب اللي لها تصريف معين. تصريف طبعا سهل جدا. انا كنت يا ولاد بحذف، بمسح، بكنسل الER واضيف نهايات معينة انا حافظها، بالتالي يطلع لي الفيرب بالشكل اللي موجود على الفيديو ده. هقرأ الفيرب، ركزوا معايا فيه. فيرب جوي. Je joue, je joue, je joue, tu joues, tu joues, tu joues, il joue, il joue, elle joue, elle joue, on joue, on joue, nous jouons, nous jouons, nous jouons, vous jouez, vous jouez, il joue, elle جو. اخلي بالي وركز. جو جو انا اعزف او انا بلعب. tu جو انت بتلعب او انت بتعزف. il جو il هو يلعب او هو يعزف. elle جو هي تلعب او هي تعزف. on جو احنا on يعني احنا بنلعب او احنا بنعزف. nous jouons nous jouons نحن نلعب او نحن نعزف. vous jouez vous jouez أنتم أو حضرتك تلعب. il joue elle joue. il avec s جمع مذكر هما. elle avec s جمع مؤنث هن. il joue elle joue. Autrefois je répète le verbe jouer, concentrez avec moi. Alors je joue, je joue, je joue, tu joues, tu joues, tu joues, il joue, il joue, elle joue, elle joue, on joue, on joue, nous jouons, nous jouons, vous jouez, vous jouez, il joue, elle joue. Autrefois, verbe jouer, je joue, je joue, tu joues, tu joues, tu joues, il joue, il joue, elle joue, elle joue, on joue, on joue, nous jouons, nous jouons, vous jouez, vous jouez, il joue, elle joue. هديك ثانية بالظبط تقرأ فيها الفيرب لوحدك وبعد كده هتسمعه مني. ابدأ يلا كومونس. Alors, verbe jouer, je joue, tu joues, il joue, elle joue, on joue, nous jouons, nous jouons, vous jouez, vous jouez, il joue, elle joue. طيب احنا اتفقنا يا ولاد ان جوي بمعنى يلعب او يعزف. يلعب لو جاي بعديه رياضة، يعزف لو جاي بعديه آلة موسيقية. في الدرس كمان ده انا عرفت اتصرف فيرب جوي وعرفت معنيه، هعرف ازاي اقدر اكون جملة مفيدة. بمعنى لو عندي جوي جاي بعد منه يا ولاد آلة موسيقية، آلة موسيقية، آلة للعزف، أربط الجملة بإيه؟ أربط الفيرب بالآلة بإيه؟ يعني مثلا أنا بلعب على الجيتار أو أنا بعزف جيتار. أنا بعزف جوجو جيتار اللي هو الجيتار. إيه الرابط اللي في النص؟ ولا هسيبها كده هو مثلا جوجو جيتار؟ طبعا ما تنفعش. فهنا في الجزئية دي مهمة برضو عشان هعرف أكون جملة سليمة. ولما اقدر اعرف اكون جمله سليمه اذا انا بحسن اللغه عندي واقدر اتكلم بحريه وبطلاقه وبطريقه صحيحه جدا. طيب عندي فيرب جوي يعزف
وجاي بعديه آلة موسيقية، هربط الجملة بإيه بقى؟ أو إيه الأختيكل اللي أنا بستخدمها؟ قال لي بستخدم بينهم مع الفيرب ومع الآلة الموسيقية دو اللي طبعا كلمة مذكر ماسكولين، أو دو لا لو الآلة الموسيقية كانت فيمينا، أو دو ال أبوستروف لو الآلة الموسيقية هي آلة بتبدأ بلتر فويل، أو لو الآلة دي جمع هختار دي. شايفين الشكل الفورمة اللي قدامكم دي بقى احفظوها كويس جدا. يبقى لو أنا عندي فيرب جوي وجاي بعديه آلة موسيقية، إيه الرابط اللي في النص؟ هربط الجملة بإيه؟ إيه الأرتيكل اللي هستخدمها؟ قال لي جوي دو لو الكلمة أو الآلة الموسيقية ماسكولين مذكر، دولا لو الآلة الموسيقية فيمينا مؤنثة، دو ال أبوستروف لو الآلة الموسيقية بتبدأ بلتر فويل طبعا تكون مفرد، أو لو الآلة الموسيقية دي جمع أو آلات جمع هختار دي. سهلة ولا أقول تاني؟ أقول تاني. أنا دلوقتي فيرب جوي يعني يعزف، بيجي بعديه آلة موسيقية، هربط الجملة بإيه؟ قال لي اختار أختيكلي من الأختيكلي دي. دولا دو ال أبوستروف دي، يعني لو الآلة الموسيقية كانت مفرد مذكر هتبقى دو، مفرد مؤنث دولا، ماسكولين دو، فيمينا دولا، لو بتبدأ بلتر فويل دو ال أبوستروف، لو جمع هختار دي. باغ اكزومبل نشوف أول مثال معايا. يقول لي مثلا جوجو دو بيانو، جوجو دو بيانو، جو. بصوا كده المثال ده، جو انا بعزف بيانو، البيانو. طب هل اقول جوجو بيانو؟ قال لي فين الرابط اللي ناقص؟ كلمه يا ولاد بيانو دي كلمه ماسكولين مذكر، فاختار جوجو دو بيانو، جوجو دو بيانو، وتبقى كده جملتك صحيحه جدا. مثال اخر، il joue du violon، il joue du violon الكمانجا، فيولون كمانجا، هو بيعزف على كمانجا. il joue هو بيعزف، فيولون كمانجا. طب عندي هنا يا ولاد كلمة فيولون ديت كلمة ماسكولين، فاختار أو هربط الجملة بدو، il joue du violon، il joue du violon، il joue du violon، هو بيعزف على الكمانجا. elle joue du elle joue du tambour، هي بتعزف على الطنبور الطبلة، أو بتلعب على الطبلة أو بتضرب على الطبلة. elle joue du tambour، elle joue du tambour، عندي كلمة طنبور طبلة طبعا كلمة مذكر. nous jouons de la flûte، de la guitare، عندي كلمة flûte الناي أو de la guitare، كلمة flûte de la flûte يعني الناي، أو de la guitare، جيتار طبعا اللي هو الجيتار كلمة فيمينا مؤنثة. il joue de la musique، il joue de la musique، هم بيعزفوا موسيقى أو بيلعبوا موسيقى. طيب احنا اتفقنا وقلنا ان لما اجي اربط الفيرب جوي بآلة موسيقية بختار من دو لا دو ال ابوستروف دي. هنا بقى بالتفصيل امتى اختار قال لي بتيجي قدام كلمة ماسكولين سانجولي يعني كلمة مفرد مذكر، زي ما نقول مثلا كده جوجو دو بيانو انا اعزف على البيانو، او جوجو دو فيولون انا بعزف على الفيولون الكمانجا. جوجو دو طنبور انا بعزف على الطبلة او بطبل بالطبلة. دولا لكلمة طبعا فيمينا، سنجولي كلمة مفرد مؤنث. باغ اكزومبل نقول مثلا جوجو دو لا جيتار انا بعزف على الجيتار. او مثلا جوجو دو لا باتري، انا بعزف او بطبل على الدرامز. عارفين الدرامز؟ باتري درامز اللي هي طبلة كبيرة كده في النص، معاها طبلتين كمان صغيرين وحاجة كده عاملة زي الرق. جوجو دو لا باتري كلمة باتري اللي هو الدرامز. باتري. جوجو دو لا فلوت،
de la flûte. Je joue de la flûte. طبعا أنا بعزف على الناي، آلة موسيقية. دو ال ابوستروف هي كلمة بتكون يا ولاد سنجولير مفرد بس بتبدأ بلتر فويل. نقول مثلا كده جوجو دو لالتو، جوجو دو لالتو، جوجو دو لالتو، جوجو دو لالتو. التو طبعا آلة موسيقية. جوجو دو لورج، جوجو دو لورج، جوجو دو لورج، جوجو دو لورج، اورج الاورج. بكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو، مفيش فيه مشكلة خالص. انت النهاردة عرفت حاجتين اتنين، اصرف فيرب جوي وازاي استخدم بعديه آلة موسيقية. في فيديو اخر يا ولاد للآلات الموسيقية ان شاء الله بعد الدرس ده افتحوا وشوفوا ايه هي الآلات الموسيقية واشهر الآلات الموسيقية اللي ممكن تعرفوها. قبل ما انهي الفيديو هنعيد تاني على فيرب جوي. كونسنتري افيك موا. فيرب جوي، جو جو، جو جو، tu joues, tu joues, il joue, il joue, elle joue, elle joue, on joue, on joue, nous jouons, nous jouons, vous jouez, vous jouez, il joue, elle joue. Autrefois, je répète, verbe jouer, je joue, je joue, je joue, je joue, je joue, tu joues, tu joues, tu joues, il joue, il joue, elle joue, elle joue, on joue, on joue, nous jouons, nous jouons, vous jouez, vous jouez, il joue, elle joue. Merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.